السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كدايرين مع الصيام؟ كلشي مزيان الحمد لله. خوت كيف ما وريناكم كيفاش كنحافظ على الزيتون بالسقي، فاليوم انا كنسقي نوريكم كيفاش كيدوز السقي ديالو. خليكم معايا. ها انتم الاخوان، ها التيو، ها التيو الاخوان، التيو اللي كنسقاو به. ها هو الحوض، ها هو الماء غادي، ها هو غادي كيتسقى. تشوفوا ها هو الحوض المسقي خوت، ها هو الحوض فكيشبع على الاقل يكون هز واحد 600 لتر ديال الماء في الحوض. فكتكبر الحوض قد ما كان الحوض كبير فهو كيهز الماء. ها هو الحوض كتشوفوا الماء هو ما من الدبا ديال الحوض. ها هو الحوض هنا باقي عامة على دار مانا. ها هو الحوض ديالها، هي الزيتونه خاطرها. فمبغيت تحوض اخوت، حاوض على قد الحجم ديال الشجرة باش كتشبع مزيان. ها الحوض كما كتشوفوا هنا هو باقي عامة، هي الماء دايز فيها، ما كتشرب الماء، عاد داك الماء اللي كيبقى في الحوض ملي كيتسالي كيبقى غادي مهابط هابط. ها هي سقيناها، هادي سقيناها هنا، ها هي نشفت شابت داك الماء ديالها. واحدة رمانة حتى هي الاخوان، ها هي تشوفوا الماء فين من الدخاج الحوض، يعني شبعت مزيان. هادي هي اللي باقا كتسقى كيف ما كتشوفوا. هادشي ما كان اخوتي كنسقاوهم بهاد الطريقة. دابا كاينه الطريقة اللي حسن اللي هي goutte à goutte، ولكن حنا كيف ما كتعرفوا ماشي الماء ديالنا ديال جارنا الله يخلف عليهم ويرحم لهم الوالدين، هما اللي عطاونا هاد الماء باش نسقيو هاد الزيتونات. فكتشوفوا هنا، تشوفوا معايا اللون ديال الزيتون كولا بعد العطش. شوف الزيتونه كيفاش كتبان، كتبان اللون ديالها بحال البياض بحال. ان شاء الله غادي نوريكم ملي هادي بدات، هادي تبدا روح ترجع في الزيتون بعد هاد الساقيه ان شاء الله. ها اللون ديالهم بياض بحال بغا يكرم. ها يا خواتي بحال بغات تلبس شحال ما تسقى الاخوان هاد الزيتون. ان شاء الله نحاولوا نشبعوهما. ها هذه هي الطريقة الاخوان. ها هو الحوض هو باقي غشينا لهم شوية ديال رماد كما كتشوف، رماد هنا غشينا لهم تا هو مزيان لهم. باقي الحوض، الحوض هنا على هاد المناطق. ها هو الحوض ديالها باقي ان شاء الله حتى هي تشبع ما. باقي الزيتونه محاوض باقي لا بدينا في السقي. هادشي ما كان اخويا، تفاعلوا مع الفيديو، like commentaire كيف ما كان، المهم كتبوا شي حاجة، حيت هذاك التعليق هو اللي كيتحسب تفاعل مع الفيديو باش كيطلعوا الفيديوهات اخرين. حنا غادي دقه دقه. نشكر لكم بزاف الفضل ديالكم الاخوان، ودوك ال partage، الناس اللي كتبارطاجي مع الناس ديالها. قدرنا نفوتوا ما شاء الله 4000 مشترك، زيدوا ان شاء الله بغينا نوصلوا هذا العام ان شاء الله، بعدا نحاولوا نوصلوا ديك 10000 مشترك ان شاء الله، والقناة تكبر. قد ما كبرت القناة يولوا فيديوهات حسن، يولوا ان شاء الله شي حاجة اللي هي احترافية ان شاء الله. شكرا لكم، السلام عليكم.